السلام عليكم من جديد. المهم نكمل ليكزارسيس ديالنا. دروك حنا وصلنا لا ماس ولا الطابلو دي زومبلوا اي ريسورس. بالنسبه لهذا الطابلو هذا فكنبداو بالحوايج اللي ديجا عندنا نعمروهم. عندنا ديجا لوتو فينونسمون، كاباسيتي دو فينونسمون، ديستريبيسيون ديال لي بينيفيس اللي قلنا هو ديفيدون. هادشي كامل غادي نلقاوه في لاكاف فاش حسبناهم. ها هما كاباسيتي دو فينونسمون ناقص البينيف او ديفيدون ديستريبيسيون دو بينيفيس عطينا 440 هي لوتو فينونسمون. هاد لي مونطون ديجا عندنا غادي نحطوهم هنايا. حنا تهنينا بهاد الجهه. غادي نمشيو لتحت عندنا واحد البوزوان دو فون دو فينانسمون جلوبال ديجا عندنا حسبناه تريزوري. فين غادي نلقاوه في لا ماس دو بيلون. لا ماس دو بيلون اللي ديجا حسبناها. المهم واخا راه مجعفنا دروينه. كاين عندنا هنايا تريزوري نت هي 280 وعندنا البوزوان دو فينانسمون جلوبال شغلمون جلوبال هنا 380. المهم هذيك غادي نحسبوها الجوج وصافي نرجعوا باش نكملوا. كنظن انها احسن حاجه دابا اننا ناخذوا الكتاب ونشوفوا يعني. المهم نخدموا هذا باش نشوفوا اي مونطون منين غادي نجيبوه. عندنا سيسيون اي ريدكسيون دي موبيليزاسيون. نمشيو هنايا في لي كوبلي عندنا قالك سيسيون يعني هنا باش نفهم من يعني بعوض ما نقراو كل حاجه بوحدها ونمشيو هاد في نفس الوقت نقراو هاد الشيء ونشرحوه في نفس الوقت نمشيو كنخدموا ليكزارسيس كنطبقوه. قال لك لي سيسيون اي ريدكسيون كونسيرنون لي immobilisations corporelles les immobilisations pardon في الاولى غادي تكون نورمال incorporelles les immobilisations corporelles les immobilisations financières et les créances immobilisées. Récupération. Ces informations sont à rechercher au niveau du tableau B3, tableau des plus ou moins values sur session au retrait immobilisation. هاد لي سيسيون هادي او لا ريدكسيون دي موبيليزاسيون كنلقاوها قالك في الطابلو تاع لي زومبلوا او لا الطابلو دو بلوز او موان فالو تاع لي سيسيون. هنايا غادي نمشيو نشوفوا ولا كتكونوا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. هنا يعني لا سيسيون غادي نمشيو نشوفوا غادي نمشيو نشوفوا هنايا شنو عندنا واش عندنا. الا كان عندنا طابلو دو بلو فالو موان فالو يعني غادي نقلبوا فيه. سينو غادي نمشيو نشوفوا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. هنا راه عندنا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير عندنا ها هي بعنا 180 اورو ولا درهم ولا المهم بعنا ب80. ها هي عندنا هنا 80 حيت عندنا غير سيسيون تاع جيمبوزيون كوربوريل. كان عندنا ان كوربوريل ولا فينانسيي ولا غادي نحطوه هنايا. نمشيو مادام ما عندنا صافي نمشيو لريكوبيراسيون دي كريونس ايموبيليزي. لي كريونس هما غادي نجبدوهم كما قالوا لنا من تاع طابلو بلو موان فالو. سينو غادي نشوفوا لي زانفورماسيون كومبليمونتير. وشنو هي ريكوبيراسيون دي كريونس ايموبيليزي؟ سيتادير باننا حنايا عطينا واحد البري لشي المهم عطينا حنا سلفنا الفلوس لشي واحد شي اونتربريز ولا المهم حنا سلفنا الفلوس لشي واحد وهو رجعهم لينا. هذه هي ريكوبيراسيون دي كريونس. الكريونس هي اننا حنا سلفنا. فاش كنقولوا اون برا يعني حنا تسلفنا. فاش كيكون عندنا دات شرينا شي حاجه بالكريدي دات هي هذيك الدات هي شرينا شي حاجه بالكريدي اون برا يعني حنا خدينا الكريدي فلوس. المهم بالنسبه لهناك ريكوبيراسيون دي كريونس ايموبيليزي سيتادير حنايا سلفنا الفلوس لشي واحد ورجعهم لينا. ما قلنا هنا سلفنا الفلوس ورجعهم لينا. في زانفورماسيون كومبليمونتير غادي نلقاو لي بري ايموبيليير فالور دي نتاع في الديبي. شحال كان عندنا 200 لوغمونطاسيون زادت ب 200 يعني زدنا سلفنا الناس 200 والديمينيسيون يعني نقصنا 100. اش كتعني هاد 100 يعني هاد راه يبان. المهم هاد 100 هادي يعني رجعوا لنا فلوسنا. يعني في الريكوبيراسيون راه عندنا 100 رجعت لنا. augmentation du capitaux propres et assimilés يعني هنايا الكابيتال غنشوفوا واش زاد عندنا ولا نشوف هنا عندنا شي انفورماسيون عليه. augmentation du capital propre et assimilé sont les augmentations du capital
en numéraire et en nature apportant des ressources nouvelles à l'entreprise sans à prendre en considération. يعني قال لك غير الكابيتال سواء كان كيكون en nature ولا en numéraire يعني فلوس en nature جاب مثلا شي ماشين شي فواتور شي حاجه لي نوفيل لي جداد هما اللي كيتحسبوا في هاد الوقت اللي عاد جاو جداد l'entreprise ديالنا. Le montant à faire figurer au tableau de financement, le montant du capital appelé augmenté de la prime émission, toujours versé en totalité à la souscription. De même, l'augmentation des subventions d'investissement est à inscrire à son niveau. يعني قال لك هنايا في l'augmentation ديال الكابيتال هنايا مثلا شي وحدين جابوا داك الكابيتال يعني صبروا نشوفوا كابيتال يعني هنا لي زاكسيونير كيجيبوا واحد الكابيتال زادوا واحد الكابيتال هنايا كنديروا في l'augmentation du capital يعني هذاك المونطون باش جابوه زائد المونطون تاع البريم ديميسيون حتى هما كنزيدوه عليه نت دو بريم ايميسيون باردون نت البريم ديميسيون نورمالمون نت يعني ناقص عليه البريم يا ربي راني ضغط هنا في لي ديت اللي ما فيهمش البريم ديميسيون هذا زائد عليه البريم ديميسيون ها هي augmenter de la prime d'émission. ونقدروا هنا نزيدو حتى لي سوبونسيون دانفستيسمون اللي يعني شي انفستيسمون ماشي سوبونسيون يعني جاتنا بحال هبه ولا ماشي بلاصه. هنايا باش شنو عندنا المهم انا سمحوا لي هاد ليكزارسيس انا عاد دابا كنخدموا معاكم ديريكت ما قديش وقت راني بريباري عاد نوجدو يعني نقدر انني نكون تلفت شي حاجه ولا نسبر ان شاء الله ما نكون لونت حتى حاجه. المهم اوغمونطاسيون دو كابيتال قلنا غنشوفوا هنا شنو عندنا. بالنسبه لوغمونطاسيون دو كابيتال غادي نمشيو نشوفو الكابيتال في ان والكابيتال في ان موان زان. الا كان عندنا نفسو يعني راه ما كاينش عندنا اوغمونطاسيون ولكن الا كان مختلف يعني كان عندنا اوغمونطاسيون. يعني شوفوا عندنا شحال عندنا 1000 وهنا عندنا 1500 يعني راه اوغمونطا الكابيتال ب 500 وقال لك هنا غنزيدوا عليه اوغمونتي دو بريم ديميسيون. عندك شي باش اوغمونتينا الكابيتال يعني تا هو زايد البريم ديميسيون زعما تا هو غنزيدوه يعني غادي نديرو 1500 زائد 1000 زائد 200 ناقص الكابيتال يعني كابيتال نتاع ان زائد ليميسيون بريم ديميسيون ناقص الكابيتال ديال ان موان زا. شحال غتعطينا 700 سي بون. الا كان عندنا شي سيبونسيون ولا غنزيدو اوغمونطاسيون دي ديت دو فينانسمون. غنمشيو لوغمونطاسيون دو ديت دو فينانسمون. قالك لوغمونطاسيون دو ديت دو فينانسمون نت دو بريم دو رومبورسمون. شوفوا هنايا في الكابيتال ما عندناش زائد البريم دو زائد البريم ديميسيون في الديت دو فينانسمون ناقص البريم دو رومبورسمون. لي نوفيل ديت contractés tels que les emprunts obligataires, les avances de l'État, dépôts et cautionnements reçus sont à prendre en considération. Les primes de remboursement sont à exclure. Les informations sont données directement dans le tableau des dettes. À défaut, il faut reconstruire. C'est-à-dire يعني إلا ما كانوش عندنا لي ديت شحال عندنا حنا خصنا نحسبوهم يعني نحاولوا أننا هاد لي فورمول هادو نماركيوهم عندنا باش نبغيو نخدموهم نلقاوهم. الدي ان ديال هذا العام كيساوي الدي ان ديال العام اللي فات زائد لوغمونطاسيون يعني داكشي اللي تزاد علينا في لي ديت ناقص الغومبورسمون داكشي اللي خلصنا في لي ديت باش نعرفوا يعني لي ديت شحال عندنا هذا العام. دابا نمشيو باش نعرفوا شحال زادنا علينا يعني خصنا غير لوغمونطاسيون لوغمونطاسيون دي ديت. المهم واحد الحاجه اخرى راهم عطينا في لانفورماسيون il y a une augmentation du capital en numérique راه عندنا ورحنا ديجا حسبناها. قالك رومبورسمون دي ديت فينانسي سيليف ا 200 يعني خلصنا في لي ديت 200 وغادي نمشيو نشوفوا لي ديت فينانسي شحال عندنا هنايا 1400 وعندنا 1000 يعني هذه الا حسبنا ديك القضيه ديال هذاك المهم داك هاد الفورمول اللي عندنا كما قلنا هما اللي غادي نحسبوهم. هاد الفورمول اللي عندنا غنحسبوها غادي نمركيو هنا نوريكم كيفاش نخدموهم. يعني غادي نخدموهم هنايا بزاف سواء في لي ديت سواء في لي زوبليزاسيون. عندنا دي ان اش كتساوي دي ان موان زا زائد لوغمونطاسيون ناقص الغومبورسمون. صافي هنا نعوضوا شنو عندنا دي ان موان زا نتاع زعما دي ان ديال هذا العام عندنا. غادي نشوفوا هنايا الديت دو فينانسمون هي 1400 تاع هذا العام. حنايا كما قلت لكم كنشوفوا حنا شنو راه خصنا. دي ان تاع العام اللي فات عندنا 1000 تساوي 1000 زائد لوغمونطاسيون ما عندناش
المهم كما قلنا حنا نقلبوا على لوغمونطاسيون. الغومبورسمون شحال عندنا هو 200. دابا هاد لوغمونطاسيون اللي رجعناها هنايا يعني غادي نخليوها بلاصه، يعني غادي نديرو 1400 ناقص 1000 ناقص زائد 200 حيت زائد 1000 حتى نرجعو لديك ناقص 1000 يعني ضغط غادي عاد نزيدو 200 زائد 200 غتعطينا 600. يعني لوغمونطاسيون كتساوي 600. هذه الطريقه هي اللي غادي نخدموها لكلشي الاخرين. يعني هنا فاش غنلقاو بانها عندنا 600 لوغمونطاسيون ديال لي ديت فينونسي. كنظن هنايا وندير لكم عاوتاني هذا بوحدو. المهم صافي هنايا غادي نديرو التوتال ديالهم باش كيعطينا التوتال تاع لي ريسورس طابل. لي ريسورس كيكونوا من هاد الجهه كما قلنا. لي ريسورس راه هما الباسيف ولي زومبلوا هما اللي كيكونوا في الاكتيف. كنمشيو هنا لي زومبلوا طابل دو ليكزارسيس لاكيزيسيون اي اوغمونطاسيون دي موبيليزاسيون. كنمشيو كنشوفوا شنو عندنا هنايا لي زانفورماسيون اللي عندنا. acquisition acquisition et augmentation d'immobilisation. L'acquisition et l'augmentation d'immobilisation concernant l'immobilisation incorporelle, corporelle, financière et créances immobilisées. Cette immobilisation sont prises à leur montant brut près d'acquisition. يعني هنايا كنخدموا بالمونطون بروت ماشي النت. قبيلات فاش كنا نحسبوا داك لا ماس كنا نخدموا بالنت. هنا خصنا نتابعوا كنا نخدموا بالنت قبيلات، دروك غادي نخدموا بالبروت. Ces immobilisations sont prises à leur montant brut près يعني d'acquisition بشحال شريناهم. Ces informations sont à la recherche ou rechercher dans le tableau d'immobilisation. À défaut ce tableau il faut la reconstituer par la formule suivante. يعني الا ما كانش عندنا هاد الاخر تاع لي زومبيليزاسيون لوغمونطاسيون دونك حنا غادي نحسبوهم. عندنا هادي تقريبا راه نفس القاعده اللي عندنا في لي داتيه اللي عندنا في لي زومبيليزاسيون ولا الاخرى عندنا. مهم immobilisation هي immobilisation n-1 زائد l'augmentation ناقص diminution بحال تقريبا ديال لي ديت لا تقريبا. المهم هذه القاعده هي اللي غادي نخدموها باش اننا نحسبوا ليموبيليزاسيون وما لقيناهمش. عندنا لاكيزيسيون دي موبيليزاسيون كوربوريل. لاكيزيسيون دي موبيليزاسيون كوربوريل عندنا 60 نشوفوا كنحسبوها. المهم هنايا ما غاديش نحسبوهم ديجا عندنا هي في طابلو دي زاموبيليزاسيون كما قلنا. هنا عندنا لي زوغمونطاسيون لي ديمينيسيون. هنايا اكيزيسيون هي اوغمونطاسيون دي موبيليزاسيون دي زوموبيليزاسيون. هنا عندنا في لانكوربوريل عندنا 60 اوغمونطاسيون هي لاكيزيسيون كما قلنا، وفي الكوربوريل عندنا 800 حنا حطينا 800. غادي نمشيو لوغمونطاسيون دي كريونس ايموبيليزي نشوفوها. المهم بالنسبه لي كريونس ايموبيليزي هي كما قلنا هاد لي بري، يعني لي بري الا عطانا شي واحد الكريدي عطانا فلوس سلفنا هذه هي راها 200 عندنا باردون. هي لي بري ايموبيليزي راه عندنا هي 200 فهاد لوغمونطاسيون عندنا 200. لاكيزيسيون هي l'augmentation des créances immobilisées هي 200. عندنا الغومبورسمون دو كابيتو بروب. فاش كيكون عندنا غومبورسمون دو كابيتو بروب يعني حنا رجعنا سميتها يعني مثلا شي اكسيون عندنا ولا رجعنا له الفلوس ديالو. ولا نشوفوا هنايا شنو قالنا لي كابيتو بروب. réduction des capitaux propres. La réduction des capitaux propres sont-elles des manifestes par une sortie effective d'argent. Les entreprises recourir à la réduction de leurs capitaux propres remboursant certains associés. Il est à noter que les réductions de capital décidées veulent de résorber des pertes n'intervient pas dans le tableau de financement. المهم هنا tableau de financement remboursement ديالنا. المهم هذا هو الغومبورسمون دي كابيتو بروب، يعني اننا لي زاكسيونير ديالنا ولا لي سوسيسيي ديالنا رجعنا لهم فلوسهم ما عندناش. ومن هنا الغومبورسمون دي ديت فينونسيي. الغومبورسمون دي ديت فينونسيي لي ديت فينونسيي راه ديجا عندنا غومبورسمون دي ديت فينونسيي، يعني خلصنا ما تلقاو 200 بلا خلصناهم قبيله ب 200، يعني هي ديمينيسيون لي ديت فينونسيي فين درناهم. ها هي
200. ها هي لي ديت فينونسي ب 200. المهم كنحسبوا هذا كيعطينا 1260. و تريزوري كما قلنا راه ديجا حسبناها. الا زدنا تريزوري 620 من هنا. الا درنا هاد لي ريسورس طاب ناقص لي زومبل وستاب غادي يعطينا كنظن الفون دو رولمون فونكسيونيل. ايوا المهم بالنسبه لهادو كما قلنا تريزوري راه ديجا حسبناهم. 280 هذا زائد هذا غادي يعطينا هي لا ديفيرونس بين هذا وهذا. المهم هذا 380 زائد 280 الا زدناهم على 1260 عطينا 1920. هي 1920 ديال لي ريسورس. يعني هاد لي ريسورس اللي هي 1920 الا نقصنا منها 1260 غادي تعطينا هي البي اف في جي زائد تريزوري. ما عرفتش فهمتوني ولا لا. المهم قبيله راه الفون دو رولمون فونكسيونيل خرج لنا، هي الفون دو رولمون فونكسيونيل خرج لنا 660 ياك. باش نتاكدوا اننا صحاح 380 اللي هي هذه زائد 280 شحال تعطينا 660 هي فون دو رولمون فونكسيونيل. حاجه اخرى 1920 هي هذه 1920 الا نقصناها من 1260 غتعطينا 660. يعني هذا زائد الفون دو البوزوان دو فينونسمون جلوبال زائد تريزوري خصو يعطينا التوتال نفس التوتال. فهمتوا؟ جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. المهم نتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو يكون مفيد لكم وانني ما نكونش نكون ضفت ولو اضافه قليله لهذا الفهم، حيت راني عارفه بلا كاين ناس كيديروا فيديو، كاينين يعني ناس ديجا راهم فاهمين كثر بيا في هذا الدومين هذا وهذا الشيء. مي انايا تحت الطلب كانوا الناس طلبوني يعني انا اللي ندير لهم فيديو، خاصه غفران كان لي ديما انا اللي ندير لها الفيديو. يعني قالت لي ديري فيديو على هذا الاخر، فانا اكيد تحت الطلب ديالكم. يلا نتمنى ان شاء الله انكم يوفقكم. سينو انا خصني يعني الا كانت الطريقه عجباتكم وبغيتو عاد نخدم معكم دوطخ اكزرسيس فقولوا لي باش نخدم معكم. سينو هذا هو الاكزرسيس اللي غادي نخدموا معكم حتى نشوف الا كان يعني باغيين عاد نخدم معكم دوطخ اكزرسيس فماذا بيا انا، ولكن غير خصني نعرف انه كاين شي واحد باغيني انا نخدم معاه باش ما نكونش غير كنضيع الوقت لراسي وليكم حتى نتوما. سي بون. المهم نتمنى ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا كما قلت لكم، وتهلاو في راسكم.